أهلا وسهلا. هوبا. عادي لشوف. دقيقة رح افتح لك الكمبيوتر. نقي لك شي لعبة حلوة والعبي فيها. ماشي؟ لهلا ما عم تحكي. بتحكي بتحكي، وأنا كنت مثلها بصغري. بس مو هيك قالت الخبيرة سما. طيب وشو بتقترح حضرتها؟ قالت لازم ناخدها ونقابلها مع جوزيف. انجي ممكن نحكي برا؟ انجي أنا لا بحاجة نصايحك ولا بحاجة نصايح الخبيرة المجنونة تبعك. حاجة تتدخلي بأموري. مو أنت يلي قاعد طول اليوم مع رهف وشايف قديش زعلانة. انجي إذا زعلانة فيك ترجعي على بيتك وخلصنا. لو مخصص لبنتك الوقت يلي بتخصصه لليلى ما كان صار هيك. أنت عم بتفكري بحالك ولا برهف؟ لا تستخدمي الطفلة هيك. مرة واحدة بحياتك اعترف بأنك غلطان. إذا بكفيكي مرة واحدة ماشي، أنا قبلان، مذنب وغلطان وما عندي وفاء وما كلمة. ولو كنت محلك ما بقعد دقيقة مع حدا ما بده إياني. هذا اللي بدك إياه من الأول ما هيك؟ احكي بصراحة، ما بدك تتراجع بكلمتك، بدك مني أنا أترك وروح. بس أنا مالي ناوية استسلم هيك بسهولة. يلا حبيبتي رح نروح، عطلنا لأبوك زيادة.